شاء الله انسرقت بحلب. انت لساتك هون؟ ايه خود، هي مفتاح الشام، اعطيني مفتاح حلب. مفتاح حلب على الباب. ايه باي، بتوصي على شيء؟ جيب لي معك كيس زعتر وصرماية حمراء. على نافوخي. باي. مرتي، مرتي افتحي الباب، هلا عم بيمرق ابو راشد هو ومروان بيشوفوني هون مو حلوة. روح ارجع محل ما كنت. ماشي، رح ارجع على الشام. اي تعال هون انا بورجيك اليوم. فهمني وين كنت لهلا؟ هلا لا تاخذي وتعطي معي كثير، مبسوطة اتركيني. عنا ضيوف وليه ضيوف وليه ضيوف. قومي قومي نامي بغرفتك. رح على المطار. ايه بلحق المنام. ليك بقتلك يا غزالة، بدي ابعت ابي يقوصك ويقوصك. اول مرة ما بنقفش وبلحق المنام قبل ما يبلش.